مقطوعة سهلة من دفاعات الشعلة. فرص التسجيل الآن لا نعلم راح تستمر أكثر، يستمر الدفاعات الشعلاوي بهذا الوضع ولا يتحسن، لا نعلم. هذه عرضية لا ملعوبة، رأسية، هذه واحدة، هذه جول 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 جول. أيوفي أيوفي، فعلا هذا وقتك يا نصر، هذا وقتك يا نصر، وجاء وقتك وجاء التسجيل. هدف أول للفريق النصراوي، ينجح فيه اللاعب، ينجح فيه اللاعب الإكوادوري أيوفي أيوفي أيوفي. هدف المباراة الأول بعد سلسلة هجمات وسلسلة محاولات، ينجح النصر أخيرا فعلا الوقت السليم، في الوقت السليم للفريق النصراوي ينجح في استغلال اهتزاز الدفاعات، اهتزاز الدفاعات، اهتزاز الدفاعات الشعلاوية. هدف أول نصراوي، يشوف الكرة والمتابعة، جهزها السهلاوي، يصنع المرة الرابعة. السهلاوي الأكثر إفادة للنصر، سجل ثلاث والآن يصنع الرابع، صناعة أهداف يسجلها أيوفي، واحد للنصر. متوقع هذا الهدف، ممكن تكون حاضرة في القادم. كرة ملعوبة الآن في اليمين، خالد الغامدي مرة ثانية أخرى، جول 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 جول. سهلاوي سهلاوي، خلاص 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 خلاص. ثانية للنصر، ثاني للنصر من السهلاوي، ولعبة كبار يا السهلاوي، لعبة كبار يا السهلاوي. تمريرات خالد الغامدي، هدف سجل خالد الغامدي، سجل خالد الغامدي اللي لعب الكرة وجهزها وجهزها، وكان حاضر سعود حمود. خالد الغامدي جهد مميز جدا، لاعب مميز جدا في الجهة اليمنى، لعب لك عرضية وقال لك يا سهلاوي تفضل اتدلع، واللي لعبها بالمهارة وبالمراوغة جلس الحارس ويسجل الثاني التأكيدي لجماهير العالم الوفية. شوف الكرة، جلس الحارس وركنها في الزاوية. هدف ثاني للنصر، هدف ثاني للنصر عبر اللاعب محمد. 4-4 سهل مايكل سكورجا، هذه فرصة انفراد، جول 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 شعلاوي، جول شعلاوي. فهد منيف، فهد منيف يضفي للمباراة إثارة قادمة في آخر خمس دقائق، آخر خمس دقائق. الآن الشعلة ما فيها تسلل، ما فيها تسلل برأي المسبب، قادر على عمل كرات بهذه الطريقة في المرمى، يركن كرات بشكل جيد. حسني عبد ربه، حسني يا حق يا حق يا حق، الله بركاتك يا حق، بركاتك يا حق حسني. الثالث للنصر، خلص الحق حسني وسجل الثالث للنصر، بركاتك يا حق. هدف ثالث، هدف ثالث نصراوي عبر الحق حسني، يسجل الثالث للنصر، الثالث للنصر. ركنة جميلة جميلة جميلة، حاول معها خالد ناصر، لكن بركاتك يا حق حسني.